يا مدام الوحله في الفتل، اما تو تشوف العرض. وصبه عمره ما يصب صبه ناقصه. الضغوطات هابطة على راسي كشتاء من فوق وانتي تقول لي بوصبه. اما المرة هذه ظاهره ما عرفتش على شكون نعمل. نوعدك يا مدام في اقرب وقت نجيب لك الخيط الصحيح. بوصبه انت يا اخي مش عامل كشك على الشارع الرئيسي؟ ايه. وش انا ضفيت عليك الضوء؟ حمودي. وزدت وسعت فيه، عملت عين رات وعين ما راتش، وكملت بجنب الكشك تعمل لي نصبه متاع خضرة. قلت ميسالش زوالي خلي يخدم على روحه، وانا هي اللي حاميتك وصيت عليك زملائي الكل باش حتى واحد ما يخلقك. اللي عملته معايا ما تعملوش جوفنتس مع كريستيانو، نعرف والله. ما لازربري روحك يا بابا، ما كانش باش نعلم عليك. إيه؟ صدقني يا مدام نبتبت ونفركس في كل تركين، لكن الغالب هذوما ناس طايرين معنا. ايش تحبين؟ جمعة فيدك، جمعة نحب فيها برشا معلومات، برشا معلومات، ما كانش الشكوك الكل باش تهبط على قبك. انت ما دبرناش في النهارين هذوما. تو نجيب لك بابا يبيع في النف، زيد كيري قهوة في رمضان، حالة للفطار، يا كان موضوع نمشوا بيه امورنا حتى اللي نجيب لك الصحيح. تعرف بوصبة؟ أول مرة في حياتي نصادف صباب وذكي في نفس الوقت. إيه يرحم والديك. هيا برا ميلا فيسع تنجيزة للدار، نحبك تلمها لي عائلة وجيران. نبقى ربي باش نحل كاستينغ. اش قولك في الفكرة؟ مش فكرة؟ مش فكرة؟ تبرموا قدام وجهي. اقلب وجهك. يعني ماشي.